السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا طريقة تحويل واحد الدينامو اللي هو الترناتور لواحد المحرك بغيشلاس. يعني الاستفادة منه في في بزاف ديال المجالات. يعني نقدر نستخدموه يعني كمحرك للدراجة ولا دراجة نارية، ولا يعني للسيارة نتاع الأطفال، ويعني كاين عدة مجالات. الانسان ياخذ الفكره ومن بعد يعني يستخدمها في المجال ديالو. لهذا خصنا واحد الالترناتور، خصنا بيان سور دي باتري، خصنا واحد البواتي، يعني ان كونترولور بروشلاس. هادو كيكونوا في لي تروتينيت الكتريك، ولا كيكونوا في لي فيلو الكتريك، يعني في الدراجات يعني الكهربائيه. وهادو فيهم يعني بزاف ديال الاحجام، ويعني على حسب لا بيسونس ديالهم. انا هنا يعني عندي واحد صغير، لانه الاستعمال اللي غادي نستعملو فيه يعني ما يتطلبش واحد المجهود اللي هو كبير. هذا واحد البواتي اللي هو صغير، يعني يخدم ب 24 فولت، 250 واط. فوالا. 250 واط بالنسبه للالترناتور يعني ماشي شي حاجه كبيره. الا بغينا نخدموه مثلا باش نديروه يعني في مجالات مثلا بحال دراجه ناريه، ولا يعني خصك يعني على الاقل مينيموم واحد 1000 ولا 1500 واط على الاقل، باش يقدر يعطيك واحد لا بيسونس اللي هي كبيره باش تقوم لك يعني ديك الحموله ديال. من بعد خصنا واحد لاكسيليراتور. هادو يعني كذلك كيكونوا في الدراجات الكهربائيه ولا في لي تروتينات. واحد الكونتاكت عادي، يعني نيمان كونتاكتور، يعني اللي هو مهم بزاف وهو هاد الكونترولور والالترناتور. يعني خصك الاختيار ديالهم مهم جدا. وهاد لي كونترولور فيهم هذا يخدم، انا جبتو بال 24 فولت، كاين تاع 12 فولت، كاين ديال هذا 24، كاين ديال 36 فولت، كاين ديال 48، كاين يعني ديال يعني ما فوق ال 50 و 60 فولت. ولي باتري تقدروا يعني يعني البطاريه تقدر تصنعها بنفسك. اليوم كيتباعوا دوك لي زاليمون تقدر اليوم انا ما عنديش لي باتري هنا، عندي غير واحد تاع 12 فولت صغير. انا غادي نخدم هاد لاليمونطاسيون. هادي يعني الفولتاج ماكسيموم ديالها تقدر يمكن تعطيني حتى ل 30 فولت. وتقدر تعطيني 10 امبير. ماشي شي حاجه كبيره، ولكن معليش باش نسيو مزيانه. ديجا هاد الكونترولور انا يعني عندي 24 فولت، ويقدر هو يعني الحد الادنى ديالو اللي يقدر يقبله هي 20 فولت. يعني تحت 20 فولت ما غاديش يقدر يخدم، ويقدر يطلع حتى ل 28 حتى 30، ماشي مشكل. فوالا. دابا غادي ندير واحد التيست. هو الالترناتور يعني ملي كتشريه من لاكاس كتجيب واحد الالترناتور مثلا بحال هذا. خصك اوبليجي دير واحد الموديفيكاسيون باش يقدر يخدم لك، يعني نحولوه يعني للموتور. الا ما درتلوش موديفيكاسيون ما غاديش تقدر تخدمو. خصك تجيبو، وكاينه واحد لابلاتين هنايا ديال البون ديود دايره هكذا. هذه كنهرسوها نقلعوها. وهاد لي 3 بورن هادو الاسلاك ديال لي زونغولمون لاصقين مسودين في ديك لابلاك هذيك، سوا ديسوديهم سوا تقطعهم بالبانس كوبونط ومن بعد كتسوديهم. كاين جوج انواع ديال الكابلاج. انت ملي كتشري واحد الالترناتور، ملي كتقلع هاد لابلاتين ديال البون ديود، سوا كتلقى فيه يعني 3 ديال لي بورن هكذا، ولا بعض المرات تلقى فيه 6 ديال لي بورن. الا كانوا فيه 6 ديال لي بورن، هذاك يعني ماشي كابلي، خصك انت تكابليه. كاين جوج انواع ديال الكابلاج، كاين تريونغل وكاين ايطوال. الا كنا مثلا يعني البروجي ديالنا غادي نستعملوا فيه، خصنا يعني واحد يعني قوه الدوران، يعني سرعه الدوران تكون كبيره بزاف. مثلا السرعه ديال الدوران خصها تكون كبيره بزاف. هنا في هذه الحاله واش خصنا واحد هو تريونغل. بصح الا كنا نحتاجو، الا كنا سحقنا الكوبل، الا بغينا يعني قوه ديال الدوران وسرعه الدوران منخفضه، في الحاله خصنا مونتاج ايطوال. ولكن ملي كتشري الترناتور الا لقيت فيه يعني 3 ديال لي بلو، يعني 3 ديال لي بورن ما فيهش 6، في الحاله ديجا يعني راه مكابلي، هو مكابلي تريونغل.
وتقدر يعني باش تولي تردو يعني اطوال ماشي واعر، كتحلو هنايا تفرق يعني كل بورن فيها جوج تاع لي كابل، غادي تحلهم كاملين يعطوك 6 ومن بعد تكابليهم على حساب قلنا من نجيب هذا كتجي واحد لابلاتين هادي ديال البونديود. ومن بعد عندنا هنايا خاطر الروتور ديال هاد الالترناتور حتى هو فيه واحد البوبيناج وخصو واحد 12 فولت باش يخلق واحد المجال مغناطيسي، حتى هو خصو 12 فولت وعنده واحد جوج تاع لي شاربو هنايا. وكاين واحد الريغولاتور اللي كيكون هنايا، كنجيو كنقلعو واحد هنا كيكون واحد الريغولاتور يعني ترانزستور ريغولاتور، هذاك خصنا نصوتيوه نقلعوه وكنجبدو يعني جوج تاع الخيطان من لي شاربون ديريكت كنسوديو الخيطان. انا هنا راني مسوديهم هنايا في هاد لي بورن هادو فوالا من لي شاربون ديريكت. يعني خصنا حنايا ناليمونطيو الروتور كنعطيوه 12 فولت وكنجيبو هاد الكونترولور كناليمونطيو به هاد الموتور هذا ولي رديناه موتور تري فازي فوالا. فوالا دابا غادي نديرو واحد التيست نشوفو. وهذا راه فيه بزاف ديال لي زوبسيون، فيه مثلا الريغولاتور دو فيتاس، من بعد غادي نشوفوه كتاخذ واحد السرعه مثلا معينه وكتوطى على هذا ومن بعد تطلق ومن بعد تبقى ديك السرعه فيها يعني غادي بها. من بعد الا بغيت تقلع الريغولاتور غير توطى شويه على هذا ولا تولي توطى على الزر ومن بعد الريغولاتور ما يبقاش. فيه واحد لوبسيون ديال المارش اريير يعني يعني فيه بزاف ديال مي انا اللي يهمني اليوم هو هاد نوضحوا هاد الفكره هادي. غنشعلوا لاليمونطاسيون غادي نبداو ب 26 فولت. لامبيراج نديرو مع افون يعني هو 10 امبير، ها هي من 0 حتى 30 فولت ومن 0 حتى 10 امبير. هاد لاليمونطاسيون كتعطيها. هنا عندي باتري 12 فولت 7 امبير، غادي ناليمونطي بها هاد الروتور قلنا ديال الالترناتور. وباش تعرفوا هذا الروتور بلي اليمونطي كتجيو كدير له مثلا هانت كندورو هذا هوب كتولي يعني واحد لا ريزيستانس ملي هنا راه يدور ليبر ما بقاتش فيه ديك لا ريزيستانس باش تعرف بلي راه اليمونطي. من بعد نشعلوا لو هوب كونتاكت ديالنا فوالا. هذا راني مكابله داير له كابلاج ايطوال باش يكون عندي الكوبل بزاف يعني الكوبل كبير ولكن سرعه الدوران ناقصه شويه. ملي كان يعني كيغلبني كيمشي كنخليه بوحدو مثلا هكذا يقدر يمشي. وهنايا قلنا هذا الا هوتلو على 20 فولت غادي ما يخدمش، غادي نقصوا الفولتاج. وعندي الطابلو هنايا ها هو. شحال ما زدنا له في الفولتاج شحال ما عطانا بليس دو تور يعني الدوران بزاف. غادي نطلعوا له شويه نشوفوا الماكسيموم ماشي نشوف نديرو 28 ونشوف. غادي نشوف هذيك لوبسيون ديال فوالا هكذا يبقى خدام بوحدو بهاد لا فيتاس هادي. مثلا الا ركبتو فواحد الدراجه ناريه ولا يعني دراجه عاديه تبقى يعني بواحد لا فيتاس عاديه. دروك الا يعني بغينا نقلعو هذا المود هذا صوات كسيري شويه فوالا يمشي، ولا نقدروا نديرو واحد القضيه اخرى فوالا ولا تولي توطى على هذا البوطون هوب ويمشي.
هذا غير انا درتو باش تقدر يعني دير زر ولا اي حاجه. نزيدو له شويه. فوالا. هذه هي الفكره. كاينه واحد الحاجه اخرى، هنا باش غادي يخدموا مثلا ب 24 فولت. تقدر دير جوج تاع لي باتري، شحال ما لي باتري كانوا يعني كبار، شحال ما يكون لا بيسونس كبيره يعني اكثر، تقدر دير جوج تاع لي باتري هنايا. ومع هاد جوج تاع لي باتري كتقلع يعني من الباتري الاولى 12 فولت وكتاليمونتي بها هاد الغوتور هذا، وبالتالي تولي غير بجوج تاع لي باتري تخدم هادشي كامل. فوالا. غادي نشوفوا واحد الطريقه اخرى. غادي نقلع هاد الالترناتور. هذا راه فيه يعني كابلاج تريونغل كما قلنا. هذا يعني ديجا كابلي، ما خليته هكذا. هذا غادي يكون عنده يعني سرعه دوران اكثر من الاخر، ولكن لا يعني الكوبل غادي يكون ناقص. مزيان. دابا نشوفوا الغوتور. هذا الغوتور يعني كما ركبتهم، يعني واخا تقلب له البولاريتي، يعني البولاريتي ماشي مشكل، يعني ديروا تركبوه هاك ولا هاك بحال. هذا كما ركبتو مزيان. هو ديجا ثقيل، ها انت غادي نقلعوه. هوب، هو خفيف، هو يتقال. دابا غادي نشوف واحد القضيه اخرى. هنا غادي نستخدمو نستخدم واحد يعني واحد الفارياتور ديال لا طونسيون. كناخذ ديك 12 فولت تاع الباتري، لا باتري. وهنا هذا كندخلوا له يعني 12 فولت وكيخرج 12 فولت، ومن بعد كنتحكموا هنايا فيه في يعني كنزيدو كنقصوا. مثلا الا عندك واحد الموتور تقدر غير بهذا تحكم فيه، يعني سرعه الدوران ديالو. ومن بعد هادو غادي نديهم للغوتور. هي نورمالمون شحال ما نقصت الفولتاج للروتور، يعني كلما يعني دار اكثر، ولكن الكوبل غادي ينقص. يعني خصك يعني في الاول مثلا ديماري ب 12 فولت عادي، ومن بعد من مثلا كتمشى يعني في الطريق، يشد الطريق، تقدر تنقص الفولتاج ديالك، ومن بعد يعني وبالتالي سرعه الدوران غادي تزيد. غادي نشوف واحد القضيه. هنا راني 0 فولت، غادي نحاول نعطيه الماكسيموم ديالو. غندير واحد القضيه، غادي نديرو له ريغولاتور دو فيتاس. الا شفتوا هذا الكوبل ديالو ناقص، ماشي بحال الاخر، فيه واحد شويه ديال الكوبل ماشي بحال الاخر.
راني نقص الفولتاج. هذا الفولتاج 12 فولت عادي. شحال ما نقص له شحال ما كيزيد في السرعه، ولكن شحال ما زاد في السرعه شحال ما الكوبل ديالو نقص. هنا طفيو. ولا الطناطق كيسخن شويه، سي نورمال. ومن الاحسن ما تقلعوش هاد الفونتيلاتور اللي فيه باش تدخلوا الهواء شويه باش كيبرد. بحال هذا تقدر يعني تستعملوا الدراجه ناريه، عنده هاد البوليه ديجا واجده وتكابله على حسب يعني على حسب الاختيار ديالك، على حسب البروجي اللي فين باغي تستعملو. وهذه الفكره نتاع اليوم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.